السلام عليكم. بالنسبة للفيديو ديال اليوم غادي نشارك معكم واحد الوصفة تصلح للسعال او الكحة. فانا كنستعملها دائما لوليداتي وليا ملي كتكون فينا الكحة. ففيها مكونات بساط. غادي نحتاجو هنا واحد المقلاة صغيرة، وغادي نحتاج هنا الثوم. فانا غادي نستعمل 2 فصوص. الا كنتو غتستعملوا بيضه واحده استعملوا فص واحد، الا كنتو غتستعملوا 2 بيضات استعملوا على حساب 2 فصوص، على حساب الكميه اللي غديروا صافي. فبالنسبه هنا غادي نقي الثوم ديالي، فزوينه غير جربوها. فهاد الوصفه هذه دائما كنستعملها، كتعطي نتيجه بصراحه. يعني كنستعملها 3 ايام، ومن الأحسن تستعمل في الليل قبل النوم. ملي تبغيو تنعسو تستعملوها، بصراحة زوينة. هنا غادي ناخد واحد الحكاكة وغادي نحك فيها الثوم. من الأحسن تكون الثوم محكوك مزيان. غادي نستعمل 2 بيضات. من الأحسن إلا كان عندكم البيض البلدي من الأحسن، إلا ما كانش استعملوا غير هذا البيض العادي. غادي نضيف كذلك الزنجبيل، غادي نضيف واحد المعلقة وزيد شوية لأن غنستعمل 2 بيضات. وفي الأخير غادي نضيف زيت الزيتون، تقريبا واحد الملعقة ونصف. غادي نخلط هاد المكونات مزيان حتى ينسجموا لينا. صافي، وغادي نوضعهم على النار يتشحروا يطيبوا لينا شويه ونرجع معكم. فكان هذا هو الشكل من بعد ما طابت. غادي نوضعها في بول. بصراحه غير جربوها، راه زوينه وغادي نفعكم في هذا البرد هذا. زوينه للوليدات، ومن الاحسن تستعمل قبل النوم 3 ايام. جربوا هذه الوصفه، غادي تعجبكم، وردوا عليا في الكومنتار. وكنقول لكم مع السلامه. نتلاقاو في فيديو جديد مع وصفه جديده.